On a fonction mécanique, fonction sécrétoire et le renouvellement de la muqueuse. هذا واش راح نشوفوا l'histophysiologie تاع le gastre ou bien l'estomac. On a les ondulations péristaltiques. معليش نشرح لكم بالعربية، هي التموجات هذوك نتاع لا خلاص. مسكولين. ايوه. هاد لي زوندولاسيون بيريستالتيك هادو ديرهم l'estomac pour buton هذاك l'obstacle du pylore باش تخرج لنا le brassage. درنا un brassage des aliments et leur transformation sous forme de liquide ou bien سموه le chyme gastrique. خلاص داكور دونك باش تخلطهم هكذا ايتو. non باش يخرجوا، هم؟ باش دير le brassage des aliments من le اه gastre. خلاص داكور. هذه c'est le fonction mécanique. Donc le fonction sécrétoire les cellules. ديزولي برك تقدروا تشبههم كيما البالي جو عفسه هكذا و تبروسيهم. لي زوندولاسيون هذوك كيما تاع البالي ودير سي البراساج. سا خلاص دونك Donc, une fonction sécrétoire, les cellules de surface et du gland sont responsables de plusieurs sécrétions exocrines. On a l'eau, les mucus, les glycoprotéines, qui هضرنا أنواع قبيلة حين يكونوا les cellules amicus عندهم toujours des boules mucigènes à coloration positive de réaction de chiffres. باس. Et l'HCl, les enzymes, comme la pepsine. ايوه. L'estomac possède également une sécrétion endocrine aussi, dont le principal produit est la gastrine, sécrétée par les cellules G. Les cellules G sont les cellules argentafines des glandes pyloriques qui augmentent la sécrétion d'HCl. داكور خلاص. باش نعاودوا برك لا غاسترين هذا راح يدير لنا effet على هذا لا sécrétion d'HCl، يدير لنا augmentation تاعها. D'accord, donc le gastrine qui est sécrété par les cellules G هذا G راح G يزيد لك G دونك يزيد لك الاشياء. Oui. هاي Donc, بيان سير سيرمون نقراها في لا فيزيون. oui, لأن مازال ما لقيناهاش فيزيولوجي. Renouvellement de la muqueuse. Les cellules épithéliales de surface subissent une importante desquamation et sont remplacées en totalité en 5 jours environ. تسمى راح تصير لهم toujours un renouvellement. D'accord, donc renouvellement de la muqueuse. En 5 jours. Ceci grâce aux divisions des cellules jeunes au fond des cryptes et au collet du gland. إذا شفتوا وينهم لي سيلول اللي قلنا عندهم نوايو أو ميتوج وينهم هيا نشوفوا لا ميموار. أنا راني نسيتهم ما ديرش علي. أنا الأولى أنا لي سيرينغات برينسيبال. لي سيلول ميسيبار. لي سيلول ميسيبار أنا نورمالمون. بانت لي الأولى اللي درناها الأولى. نو ماشي الاولى لي سيلول ميسيبار تاع لي غلاند اتون تاع لي غلاند فونديك. مش فاتها لي غلاند فونديك هما اللي يكون عندهم ميتوز توجور ان ميتوز. وي تاع لي غلاند فونديك. داكور سيلول ميسيبار زائد نقطة. دونك هذو لي أنا مش عارف زائد نقطة من لافوابر. أيوه. Elles permettent le remplacement des cellules de surface et des cellules de glande. كما نفس الهضرة اللي هضرناها قبل مع les cellules de la cellule mucipare de la glande fondique. دونك سيلول ميسيبار هما اللي يكون عندهم ميتوز اي تو. دونك رونوفيلمون.
Ah, donc, je pense, terminal de cours. alhamdoulilah, ça va, dina une idée على le cours هذا ولا لا؟ اللي ما فهمش يقدر إذا تقدري ستيل ديري ستيل ان ريزومي هاك تك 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 تمشي في 2 minutes باسكو أنا ديجا شفنا تحبي نو كيما تحبي ولا إذا حبوا هما أنت ما تهدرش هما اللي يهدروا ولا عاود رجعي اسمه هذاك الشيما الاول اللي في الاول الأول هذاك الخريطه الذهنيه فوالا شرحي عليه سي ميو. أوكي حنديرها لكم خفيف ظريف ونكملوا. أوكي أول حاجة هضرنا بلي لا باروا غاستريك أون جينيرال عندها لا باروا تاعها تكون ميجور 5 سنتيمتر دو ديامتر مليمتر ديبيسور هاك إبيسور هذاك عندها فيها 5 تونيك اللي هما هادو لا ميكوز لا muscularis mucosae la mucomuqueuse la musculeuse et la cireuse. Oui. aussi قلنا باللي في لو بلان هيستولوجيك اون جينيرال عندها لا muqueuse fondique تكون 85% من لا paroi gastrique اللي تحكم لنا لو فوندوس بلس لو كور. وي وعندنا فونديس ما يعرفوش هو اللي من الفوق بليس لو اللي كور من الفوق لو فوندوس او بيان لو غران تيبيروزيتي. وهذا لو بيلور هذا الجهه بيلور لو بيلور. وي لونتر بيلوريك. ايوا لونتر و لو بيلور. هذه لا ميكوز بيلوريك 15%. دونك 15% وي شفاو برك باللي لا غلاند لا ميكوز بيلوريك تكون بلو فان كو لا ميكوز فونديك. داكور وي دوكا راح نشوفوا لا ميكوز وبعد راح من الاخر نشوفوا لا فاسكولاريزاسيون ليستوفيزيولوجي. عندنا لا ميكوز فيها ان ايبيثيليوم نشوفوا نديسينيو فيها ليبيثيليوم اللي قلنا توجور راح تكون لنا بريزماتيك سامبل بريزماتيك. انا نحب توجور بهذا نهز كل حرف ونشفى بي اس والله كيما درنا مع البي بي ان كا. repose sur une lame basale toujours عندها une lame basale. اذا في ليبيثيليوم هذه اذا لحقنا لي كريبت هذوك في لو فون تاعو راح يكونوا كوبيك لهنا بريزماتيك لهنا راح يوليو لنا كوبيك هذه كامل بريزماتيك سامبل لهنا اذا لحقنا هنا راح يكونوا لنا كوبيك ونشوفوهم بزاف في لا ديفيزيون سيلولير. اوكي باش تشفاو لهنا بي اس انا باروا انا نحب هكذا باروا انور اكتب انت سهل عندك الكتاب. واش نكتب لك باروا ستوماك en anglais l'estomac en anglais. oui PS donc PS باور ستوماك en même temps اش قلنا سامبل بريزماتيك سامبل بريزماتيك سامبل. وي بصح اذا لحقنا في لو فون تاع لي كريبت هذوك راح تولي لنا كوبيك سامبل. تشوفوها في لي ديفيزيون سيلولير. l'épithélium تكون formé de microcytes de cellules de pôle apical fermé. toujours fermé. non ما نقولوش لهنا صح. revêtement fermé. l'épithélium شوفوا l'épithélium اي قريبه ليها لي غروند بيلوريك. لي غروند بيلوريك يكونوا نفسهم l'épithélium نتاع هاد لا ميكوز تما ثاني راح تكون عندهم لي سيلول ميكروسيت يكونوا فيرمي تكون هكذا مسكر هذه تكون مفتوح. وي عندنا لو كوريون واش راح نلقاو فيه توجور قلت لكم هذوك اللي شحال عندنا 3 كاركتير اللي هما تيسي كونجونتيف لاش تيسي
conjonctive lâche وعندنا يكون فيه دي انفلتراسيون ليمفويد بزاف نحتاجوه عنده ان رول immunitaire وعندنا كيلكو فيبر ميسكولير اللي راح يخرجوا لنا من لا ميسكولاريس ميكوزاي عندنا ان ريزو ريش كابيلير سانغا اي ليمفاتيك دونك لا ميم اللي شفناها في الفاسكولاريزاسيون في لافان بس هضرنا عليها لو ريزو هذاك اه وي وي دونك لا ميم ستيل نفس الهضره اللي شفناها عندنا لي غلاند لي غلاند عندنا غلاند فونديك اي غلاند بيلوريك انوار كاينين اللي حابين يدخلوا دخلهم هي يعني من شحات كاين واحده صح عندنا لي غلاند فونديك اي لي غلاند بيلوريك عندنا شاك غلاند واش راح يميزها درك على لي غلاند لي لي غلاند بيلوريك شفينا باللي قلنا هما دي غلاند عندهم يكونوا بروفون رسمي اون بلو اذا تحس رسمي بلو هيا اوكي حني يكونوا هكذا لي غلاند بيلوريك ويكونوا كونتورني الغلاند تاعهم هذا لو كريبت هكذا الكريبت كي نلحقوا لاكوش دي غلاند وين حتكون لنا تيبولوز اي كونتورني راح من بعد تولي لنا هكذا كونتورني عندها اون لوميير لارج هذه كامل لوميير هذه هي لا لوميير اسونسيال عندنا لي غلاند هذو بيلوريك شفنا كيفاش جايين رايحين نعرفوا قلنا دو تيب كونتورني اشفاو عليها و لوميير لارج وعندنا لو تيب غلانديلير عنده هذاك لو تيب غلانديلير اي تيب غلانديلير باغ اكزومبل نهزو هذا يكون عنده ان اسيد سيلولير اونيك تكون هذو كامل دي سيلول باغ اكزومبل هذا عندهم اون ممبران بازال وعنده يكونوا من السيلول اميكوس اللي يكونوا لي ميكروسيت عندهم ان بول ابيكال فيرمي وعندنا دي سيلول ارجنتافين توجور يكونوا في لو فون اللي هما تريونكل هكذا كما قلنا وي عندنا لي سيلول لي ميكروسيت هذو سي لو ميم مع ليبيثيليوم دو لا هذه دو لا ريفيتمون نفسهم شفاو لي غلاند هذو لي ميكروسيت تاعهم شفاو راح يكونوا ديما فيرمي راح يطيحوا بزاف لي كاسين دونك لا تقولوا اسماء ما قراتنيش ما قريتيناش صح قلنا يكونوا دو فورم بريزماتيك ولا كوبيك عندهم ان نوايو بازال دي كوندريوم اوسي بازال تحبوا نرجعوا للشيما ما عنديش مشكل عندنا اباراي دو غولجي تكون سوبرانيكليير لي بول دو ميسيجين هذوك حكموا لنا لي دو تيير سوبيريور باسكو راح يديروا لنا لا سكريسيون هذه راح يكونوا لي بول هذوك لهنا لو نوايو تكون توجور بازال عندنا لي ميتوكوندري او بيان لي ميكوجين هذوك راح يكونوا اوكيب لا بارتي بازال ثاني سي سا عندنا وي لاباراي دو غولجي تكون سوبرانيكليير وي دوكا راح نروحوا لي سيلول ارجنتافين عندهم ثاني لي سيلول ارجنتافين هما دي سيلول اندوكرين يكونوا ثاني داخلين في لو سيستيم ابيد هذا يديروا لنا لا سكريسيون تاع الغاسترين لا سوماتوستاتين وفازو اكتيف انتستينال بيبتيد اللي هو لو في اي بي اي لا سبستانس بي يكونوا ثاني قلنا في فونديكو بيلوريك فورم تريونغولير اي élargie انوار اشفع على اللوز ايفيلي لهنا ايوه تكون اوكيب لو ان تيير سوبيريور اي لانتيير موين عندنا هذا تكون هكذا
Et granulation entournée d'un halo clair localisé au niveau de la région infranucléaire. حيكونوا هنا infranucléaire. اه Ouais. مزالوا وكا كملنا. مزالوا بوغدونت وهذوك سهل وحي برك Non, هذوك بلا فونديك انواع. في صح كاين هنا دو تيب برك Oui. عندنا لي غلوند راكم تشوفوا في لا كولور هذه. توجور راح يكونوا تيبولوز. ديري روج نسوي الروج. بيان سير فونديك روج ايوا Tubuleuse simple et rectiligne. وهنايا يكونوا هاك لارج وما همش هابطين الفوق هذاك عندنا فيهم 4 بورسيون. عندنا لو كول هذاك اللي جاي هكذا. عندنا لا بيس intermédiaire, le corps et le fond. هذا le fond. Mais parfois راح يحسبون le pièce intermédiaire مع le corps. تما toujours راح يبان لك مقسم 3 parties. ايوا عنده un épithélium bien sûr unistratifié ou toujours عندنا une lampe basale. في هذيك l'épithélium unistratifié عندنا شحال من type cellulaire 4 اللي هما 4. Les cellules mucipaires هذو عندهم un pôle muqueux ouvert عكس لي بيلوريك. يعني نهضروا نعاود فيها ما عليش علاش حسيت بلي حط اكسبليكاسيون. ان شاء الله شفتي فيلم نام هذه ولا وين الو اي اسمع يا اسمع وي كملينا لا هيا اسمع كوبي المايك انا قلنا لي سيلول ميسيبار هذو راح يكونوا او نيفو دو كول كيما هضرنا نبدلوا لا كولور باش تبان بيان. عندنا راح يكونوا لهنا او نيفو دو كول. عندنا فيها 3 كريتير راح يكونوا دو فورم كوبيك دو بيتيت تاي. لو دو تيير سوبيريور تاعهم راح يكونوا فيهم لي بول دو ميسيجين هذوك. وراح يركزوا على حاجه هادو لي غلوند فونديك هادو لي غلوند فونديك راح يكونوا كبر على لي غلوند بيلوريك ولي بيتيليوم دو ريفيتمون باسكو قلنا 85% كبيره دونك كبار هادوك كبار. راك تشفى انواع اه شفاو ثاني بلي لي نوايو سوفون اوميتوز. وشفاو ثاني عندهم ان سيكريسيون لو ميكوس غاستريك. هذا مكان. عندنا دوكا لي سيلول بوردونت ولي سيلول باريتال راح يكونوا في لو بيس انترميديير. لو بيس انترميديير هذه سورتو او نيفو دو كور اي رارمون وين يكونوا هنا في لو فون. هذو البوردونت هذو قلنا الجزائر قبل راح يكونوا غوتري بارابور او سيلول برينسيبال. ثاني طيح كسيام leur sommet est éloigné de la lumière glandulaire. وقلنا عندهم واحد الدخلات هكذا كيما هذوك هنايا وي هذوك يسموهم دي فيلوزيتي les systèmes canaliculés intracytoplasmiques. Ok. Dont les parois sont garnies de microvillosity. عندهم بزاف la sécrétion d'HCl ou le facteur intrinsèque de Castellan. كملنا مع les cellules bordantes. عندنا les cellules principales. راح يكونوا في les 2 tiers inférieurs de la glande surtout au niveau du fond. تما les 2 tiers inférieurs قلنا في هذيك لاكوب راح نلقاهم لهنا. هذه راح نحسبوها تيير وحده. تما راح يكونوا في لي 2 تيير هذو تكون في لو بياس
عندهم un note limite peu marqué علاش puisque عندهم un élaborateur morphoplasme élaborateur abondant عنده un nombreux grains de sécrétion séreux et grains de zymogène اللي هنا اللي قبيل اختلفنا ماشي اختلفنا غلطت انا في الهضره قلنا باللي لا sécrétion séreuse تكون toujours protéique les grains de zymogène اللي هما les proenzymes اللي راح يكونوا دي précurseurs enzymatiques راح يكونوا toujours situés au fond pôle apical تاع هذوك لي ستيلين دوكا راح نروحوا للارجنتافين اللي هما لي ميم مع لي غلاند بيلوريك وهضرناهم من قبل اندوكرين عندهم ce sont des cellules endocrines ou bien neuro-endocriniennes راح نديرو لنا ليلابوراسيون تاع لا غاسترين لا somatostatine la vasoactive intestinale peptide et la substance P ثاني عندهم forme triangulaire وكيما هضرناها قبيل ممكن نعاودو نهضروها triangulaire à base élargie ولا النوايو تكون في الانتير supérieur et l'intérieur moyen وعنده دي granulations entournées d'un halo clair يكونوا يكونوا لهنا infra nucléaire كملنا مع هذو لي غلاند نروحوا لا ميسكولاريس ميكوزاي واش قلنا سون بارتيكولاريتي سي لو ميم مع الاخرين هي فيها دو كوش دو فيبر مسكولير ليس كوش انترن سيركولير اي كوش انترن لونغيتودينال عندنا لا سيميكوز وين قلنا باللي حاجه اللي لازم تشفاو عليها بيان هي لو بلكسيس دو ميسنر بيسك تاع كوسيان لا ميسكولوز قلنا لهنا تختلف بيسك فيها 3 كوش عندنا ان كوش اكسترن عندنا ان كوش موين وان كوش انترن اكسترن تكون لونغيتودينال موين سيركولير وعندنا الانترن وين تكون اوبليك وين راح نلقاو لو بلكسيس دورباك قلنا لو بلكسيس دورباك في لي زوتر اللي قريناهم من قبل راح يكون انتر situé entre la couche interne et l'externe entre le longitudinal et la circulaire بصح لهنا راح يكون في لا couche interne برك راح نروحوا لا سيروز وين هضرنا على باللي لو بيريتوان راح يدير لنا لا recouvrement par son paroi viscérale bien sûr l'estomac راح يدير لنا لا recouvrement تاعها ومن بعد ما يدير لنا لا recouvrement يوصل لنا لا partie postérieure de la grande tuberosité ou bien le fundus راح يطلع يلزق لنا في لو ديافراغم باش يدير لنا ان moyen de fixité باش يلزق لنا l'estomac ثم راح يشكل لنا لو ليغامون غاستروفرينيك هذا اللي يرسم فيه انوار اون بلو ثم لهنا راح نلقاو لادفونتيس انوار نرجعها ولهنا راح نلقاو لو سيروز لا سيروز عندنا دركا لا فاسكولاريزاسيون ريزو ليمفاتيك يكون من لا ميكوز واطلع حتى لا سيروز ريزو فينو سي لو ميم من لا ميكوز واطلع حتى لو ريزو ارتيريال وين راح يجينا من لا سيروز ويروح لنا لا ميكوز الحاجه اللي تميزو قلنا باللي الارتيريال في لو ريزو كابيلير هذاك au niveau de la muqueuse راح يكون profond superficiel profond يكون autour du glande puisque la couche du glande راح تكون profond على la couche du crypte تسمى la couche du crypte راح تكون superficielle ثاني باش نحفظوا هذاك لو ايغريك وين لقيناه في لا بارتي بروفون نتاع الريزو فينو في لا ميكوز جلاندولار هذيك ولا ها جلاندولار ومن بعد في الليمفاتيك راح نلقاو تي هذاك لو ريزو دي تيكمان نلقاو في لا سيميكوز وي تي راح نلقاو في الليمفاتيك لا هذه تي ماشي تبين ليمفاتيك تي
عندنا فينو ما نبينليش كيفاش نبدوها عندنا في ي فينو المهم باينه إيكراك زرقاء وتي خضراء. لا فيزيولوجي هيستوفيزيولوجي راكم قريتوها دركا عندها اون فونكسيون ميكانيك اللي قلنا هذوك لي زونديلاسيون بيريستالتيك هذيك كيما قلنا هذيك البالي اللي تخرج لنا لو سيكل لو شيم غاستريك. وعندنا فونكسيون سيكريتوار هذه وين راح تكون عندها اون سيكريسيون اكزوكرين و سيكريسيون اندوكرين. اكزوكرين وين راح دير لنا لو لا ميكوس لا سيال و لي زونزيم. بيبسين عندنا فوالا. oui عندنا في لا سيكريسيون اندوكرين لو برينسيبال برودوي لا غاسترين. هاد لو غاسترين حيدير لنا لا سيكريسيون تاعو لي سيلول جي اللي هما لي ارجونتافين. راح يخرجوا لنا لا غاسترين هذا هو اللي راح يدير لنا لاغمونطاسيون تاع لا سيكريسيون داش سيال. لا رونوفلمون دو لا ميكوز اي باينه par قلنا des شاك cellules 5 جور. oui environ خلاص. 5 jours درنا le remplacement تاعها. هذوك راح يكون ديفيزيون غاس او ديفيزيون دي سيلول جين هذوك يكونوا au fond du crypte et au collet des glandes. كملنا. مبروك علينا. وي تفوا لي كسيام والله ما كان لازم شحال كاين كسيم 3 4 5 6 خلاص. هيا خلاص نديروهم 6 ونكملوا لا سيونس ان شاء الله. هيا خفيف ضعيف. Anna, quel est le critère qui définit le mieux la اصبروا عندي une question. Oui. قلنا هنا في الديبي قلنا que في الديبي قلنا que la muqueuse présence à décrire une couche de crypte, la couche تاع les glandes ou la couche la couche lymphoïde ياك. Oui, lymphoïde. من بعد قلنا que la muqueuse هذاك لو شيما كيما قدامي دوكا la muqueuse هي épithélium plus le chorion. Oui. دوكا تما l'épithélium c'est la couche des cryptes et le chorion هو اللي يشد les couches des glandes و lymphoïde معاهم ولا كيفاه؟ لو كوريون هو دايما يكون لا فاسكولاريزاسيون هذا ولو ليمفاتيكيتو. الابيثيليوم هو اللي باين هو هذاك اللي من برا مام ابيثيليوم جلوندولير لداخل وريفيتمون برا اذا ما نغلطوا جو سي لا مام كاين الاخر. هضرت قبيل باللي قلنا في لو كوريون حكموا هذوك 3 مطات ورسمت لكم هنا 3 مطات. قلنا باللي لو كوريون فيه ان تيسي كونجونتيف لاش اول حاجه ان ريزو ريش اي ان ديزاربوريزاسيون نيرفوز. التيسي كونجونتيف لاش هذاك هو اللي راح يكونوا فيه لي زانفيلتراسيون ليمفويد وحتى يشكلوا لنا لا كوش هذيك ليمفويد بارفوا ما تلقايهاش. لو كوريون هو اللي يجي تحت لا ممبران بازال اللي راح لي سيلول هذوك ابيثيليال كيفاش نقولوا ils vont reposer sur lui elle. دونك هذه هي خلاص بيان. Yes. great. I go to QCM. Quel est le critère qui définit le mieux la glande fondique? راح نتما نحوسوا على la critère اللي تميز لنا beaucoup plus la glande fondique. 10 دقائق. عندنا glande rectiligne formée de cellules amicus. قلنا ce sont des glandes rectilignes. أنا قلناها. Oui, هما des rectilignes. بصح formé à cellules amicus. ميكوز قلنا جاية هنا. Yes. Oui. دوكا نروحو نزيدو نشوفو بلا كاينة واحدة أخرى صحيحة. لي غلوند كونتورني ماشي كونتورني تما من دوكا انيلي. هذه اون بلو اصلا قلناها هذيك مخربطة كونتورني. Des glandes rectilignes formées des cellules amicus et des cellules bordantes et principales. تبان لي هذه كامل اصلا يبان لي صحاح. وي هي صحيحه بصح بالك نزيدو باش نلقاو الاصح. خاصت واحده روحي. دي غلاند هذا كور. اسمع هذا كسيام ولا كسياس؟ ماشي تاع سيغمون كسيام. شوف هذا كسياس برك هذا الاول كسياس. من بعد راح نشوفوا كل مره كيفاش.
D'accord. puisque ماشي غير تاع العام اللي فات جبت من شحال من وقت. On a des glandes rectilignes formées à cellules amiceuses, des cellules bordantes principales et des cellules argentatives. Donc, la E plus juste que la D. ايوه هو الأ ما نهضرش Et عليه. des toujours غلطة puisque les glandes courtes ماشي rectilignes. لا قصدها السي. Et C. ذاك الاو بها صحيحة. E. oui, le E. ايوه. دوكا راح نشوفوا le deuxième QCM comparant la structure des mucocytes d'épithélium de revêtement. فهمتوا هذه؟ ثم راح نهزوا l'épithélium de revêtement gastrique. هذوك اللي قريناهم في الأول كامل. ومن بعد راح نشوفوا les mucocytes du col de la glande fondique. Ou Et pylorique. celui de la paroi de pylorique. Quels sont parmi les critères cytologiques suivants ceux qui vont permettre d'identifier les mycocytes du col de la glande? Quelle glande? Pylorique ou la... La glande اللي هنا هذه puisque أنا نكتب راحت لي. La glande pylorique. Pylorique. Donc مسكرة. En bleu مسكرة. Non, la glande fondique. رانا نهضروا على fondique. Ouais, donc en rouge مفتوح. ايوه. هيا عندنا un forme cubique noyau souvent en mitose. اش فيه بلي رانا في الميكوسيت les cellules mycocytes présence du boule de mucigène PAS de petite taille voilà نلقاهم de grande taille forme prismatique noyau en mitose ولا forme cubique noyau en repos. هذه غلطة. دي باينة. oui. Petite taille غلطة. Je قلنا 85% ديما toujours grand. oui. هاي تما البي راح. Donc بقاتنا A, C, D. Noyau en mitose, c'est vrai. Noyau en mitose, c'est vrai. Forme cubique ou prismatique? بيزوج. احنا قلنا منا ومنا. بصح بريزماتيك هي دائما c'est le plus souvent là. Présence des boules de mucigène en grande taille. Donc ACD ou la CD? Ou la ACD? CD. ACD. I think yeah. يا شوفي. Donc باش نشدو prismatique ولا cubique؟ شدو جو قلنا باش نرسموها هاي. هي البروف في هذا لو كيسيام اكزاكتومون هي قالوا لنا دي قالوا دي. Attends, في الكور كاين leur forme cubique, leur petite taille, etc. كاينه cubique في الكور. في لو كور كاينه كوبيك مي حنا درنا بريزماتيكمون. هيا عطونا باش نشدو. La planche 13. Cubique souvent en mitose. Cubique souvent en mitose. Donc احنا لازم نشدو cubique souvent en mitose. ايوه. هذه. وي كوبيك. هاي خلاص. Great. هاي next. Third MCQ. أنا نفوتوها troisième منها deuxième تمانا في troisième. البيلوريك هما اللي قلنا يقدروا يكونوا كوبيك ولا بريزماتيك مش كيصير خلاص. ايوه يعني قدامي هناك. هاي دونك تكون هكذا مربع ولا مستطيل مسكر. خلاص هذه الاون بلو. هاي خلاص. Analysons la structure de la muqueuse gastrique en microscope optique. Quels sont les caractères histologiques qui vous permettent d'identifier la région pylorique? La région pylorique. Crypte basse, large, glande tuberculeuse, ما عرفتش علاش هاد الكلمة نديرو exactement. Rectiligne.
crypte profond et large. نعاود نهضروا بالproposition. Crypte basse يكون large. صحيحة. Faux. Région pylorique. دونك هذه فوس فاس. Oui. Puisque راح الباس لارج تاع الفونديك. سي فونديك الحمراء دونك هذه نو قلنا بلي يكونوا بروفون ويكون اي لا ماشي لوميير مش تاعهم لارج اتخوات وي. لا لارج نو اتخوا انوار. قصدي الداخل تكون لارج فوليوم مش يسموها هذيك نهضروا على الكريبت ماناش Pylorique, profonde et étroite. بيلوريك وي يكونوا بروفون اي اتخوا تما هذا الأ راح سي راحت رايحين نهضروا دركا على البي دي بي تاني تروح بس ماشي بي لارج. ماشي لارج راحت وي. دونك كونتورني تبقى الكونتورني هاي كونتورني باي باي tubuleuse contournée ولا tuberculeuse rectiligne. نو مش ريكتيلين سي اون روج قلنا لي دايره هكذا وي تما دي. contourné. البلو جايه هاك المهم والداخل تكون ثاني كونتورني مش عارف كيف يفهم كونتور. ايوه نكست بقاو 2 مينوت تخربش بزاف. قلنا laquelle est la nature de la vascularisation de la muqueuse gastrique. ايوا واش قلنا نفكروا مع بعض قلنا فيها triple réseau vasculaire artériel veineux et lymphatique. وي تما نحوسوا على artériel veineux et lymphatique. عندنا الاو عندنا البي تما دوكا نروحوا نشوفوا ما بين البي والاو subdivisé en un étage superficiel et un profond. لهنا مش قايل لك ولا واش La B, je pense la B plus juste. وي باسكو درتها لكم قبيل وقلت لكم باللي في ليكسيام راح يزيد لك هاد لا ريمارك تاع superficiel. Superficielle et profonde. اي خلاص كملي زيد نيكست لا كيستيون شنو تقول لا كيستيون كملي دوك نقرا لك لا كيستيون. عندنا la paroi gastrique offre à décrire. عندنا une zone fondique riche en glandes tubuleuses contournées. C'est justement contourné faux puisque قلنا البيلوريك هي اللي تكون contournée. Plexus de Meissner situé dans la semi-muqueuse. ميسنر فلاميكوز Oui, c'est juste que Dorvat راح يكون في la région interne oblique. La musculeuse. La musculaire يكون في la semi-muqueuse. هذه c'est juste. Un épithélium simple fait du mycocyte à pôle apical ouvert. C'est faux. Puisque ماشي à pôle apical ouvert. راح يكون fermé. هذه أنا في la paroi gastrique en général. Une double réseau artériel, non triple. Une musculeuse fille de 2 couches, non 3, puisqu'on زادوا l'oblique. C'est B. دونك هكذا ومدوره ومن بعد هنايا لونجيتودينال. خلاص وقيل ذاك ما يكفيش الحال باسكو دوك يزعكنا. معليش اذا ما كفاش نورمال. زيدي تروازيام. لي سولي بوردونت كما قلت لكم قبيل لي سولي بوردونت هذو ابارتيان